Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, inshallah ta'ala, we will learn Suratul Kafirun. Please say after me. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم.